هذا أقرب شلال إلى مدينة إب. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. وأول ما نبدأ رحلتنا من هذا المكان الجميل من هنا من وادي المعايد في محافظة إب، والفطور لازم يكون بنتصة. بسم الله ما شاء الله. خلونا نفطر وجهزوا أنفسكم وخلونا نبدأ الحلقة حق اليوم. يلا بسم الله. شوفوا ما شاء الله الزرع. شوفوا الزرع خلاص قدو مستوي، قدو آخر حاجة، ولكن المشكلة ما فيش مطر. السنة هذه يا إخوان والله ما بو مطر. يوم 1/8 والزرع قدو ما شاء الله واقف يعني على الأخير، بس ما بوش أمطار، ما بوش أمطار. لا إله إلا الله. كيف الأجواء؟ ما شعورك وأنت تصحى في الصباح؟ يا سلام. كيف؟ لا يشبه أي شعور يا حبيبي. أنت عارف أمس قربت إن أنا أصحى الصباح، حسيت إن أنا عشت يومين مش يوم واحد. والله يا أخي اليوم طول. طبعا حاليا احنا ما احناش عارفين وين نسير. انتم متخيلين هذه أول رحلة بدون واجهة، يعني احنا مش عارفين وين نسير الآن. فإن شاء الله نفكر بالطريقة الآن ونروح لأي مكان ثاني. وهذه النزلة حق وادي الجنات. شوفوا احنا ماشيين خط صنعاء، امتداد خط صنعاء، وهذه جولة الأميرة هنا بالأسفل، وهذه النزلة حق وادي الجنات هنا في الأسفل. طبعا شوفوا يا اخوان الطريق الان احنا في وادي الجنات، وهذا الطريق علشان تعرفوا تلاحظوا كيف الطريق. شوفوا الوعوره كيف. فالسيارة الصغيرة ما تقدرش توصل لهذا المكان، المتوسطة والكبيرة تقدر تنزل لهذا المكان بسبب الوعوره، بسبب السوائل. شوفوا كيف. انا متحمس اشياء اسير اسبح. المكان جميل جدا، علشان كذا خرجنا ركبنا بالبودي علشان نستمتع بالطبيعة. طبعا حاليا نحن في سحول بالناجي في وادي الجنات، واحد من الأماكن الجميلة جدا في محافظة إب، والذي يبعد عن محافظة إب حوالي 10 كيلو فقط، و3 كيلو فرعي، 7 زفلت و3 فرعي. الفرعي الطريق وعرة ما يصلحش للسيارات الصغيرة، فقط متوسطة وكبيرة. المكان جميل جدا. في وادي الجنات هنا يزرعوا أشياء كثيرة، من ضمنها الطماط والبطاط والبصل والبسباس، وأيضا وأهم منتج يزرعوه هنا القات السحولي معروف مشهور. يزرعوا أشياء كثيرة منها الذرة والفاصوليا وأشياء كثيرة. وادي الجنات من اسمه نصيب، يعتبر وادي الجنات لأنه جنة صراحة، أرض خصبة ويزرعوا فيه كل شيء. وتسمعوا الآن البومبا أول ما ضخها، المكان هذا كله زراعي.
وحاليا وصلنا إلى وادي الجنات. الوادي له طريقين أو 3 طرق، احنا جينا من الطريق الأسفل علشان نوصل للشلال الطويل. هذه أكبر حائرة هنا في وادي الجنات المناسبة للسباحة. طبعا في المكان هذا في 5 شلالات وأحجامها متوسطة وصغيرة، فاحنا جينا من الأسفل علشان نوصل للشلال الصغير، وتقدر تجي من فوق وتقدر تجي من الأعلى جدا. شوفوا الجبل هذا، في طريق من الجبل هذا يوصلك للأعلى، ولكن احنا اخترنا المكان الأسفل علشان نوصل للشلال الطويل. فتعالوا مع بعض ونشوف السباحة ونشوف الشباب كيف يسبحوا. ومعلومة، اليوم الماء ضعيف، منسوب الماء ضعيف، علشان كذا احنا متأخرين عليكم بالحلقات بسبب انه ما فيش ماء، فاعذرونا لان احنا ما نصورش ماء بش ماء يا اخوان. السنة هذه نسبة الأمطار خفيفة جدا، فيلا نتابع. طبعا معنا سياح يجوا لوادي الجنات من جميع المناطق. من وين الآن؟ هذا من محافظة البيضاء. من كل مكان. اليمن اجتمع. نعم اليمن مجتمع كامل طالع. فتعالوا نشوف الزوار الآخرين، تعالوا. وادي الجنات الواقع في السحول في مدينة إب، يعد من أجمل الوجهات السياحية في المدينة، حيث يجذب الزوار من داخل المحافظة وخارجها على مدار العام. يتميز الوادي بمناظره الخلابة وأجوائه المعتدلة وشلالاته الطبيعية التي لا تنقطع على مدار السنة. تحيط به الجبال والمناطق الزراعية من كل جانب لتشكل إطاراً بديعاً للوادي، ليمنح الزائر تجربة هادئة ومليئة بالجمال. تضيف إلى المكان لمسة سحرية وصوتاً يبعث عن الراحة والاسترخاء. عند زيارة الوادي ستجد الصغير والكبير يسبح ويستمتع بمياه الشلالات الجارية. شوف يا أخوان، هذا هو أجمل شلال في وادي الجنات. لو ملاحظين بين الصخور هذه الكبيرة، الآن الشلال هذا الكبير، انتم ملاحظين أن الماء ضعيف لأنه ما في أمطار، مرة ثانية ما في أمطار. فالآن نسبح في هذا المكان. المكان هذا كان يميزه أنه مش مريح، يعني ما مش حائرة كبيرة. فخلاص نطلع لهنا ثم نرجع لها نسبح الجديد هذا. يلا. طبعا يا اخوان في الملاحظة هذه انا قلت قبل 5 سنوات، وادي الجنات يوم الجمعة للرجال فقط. يعني اذا معك عوائل ما انصحكش تجي الجمعة، ليش؟ لان المكان كله شباب، ما فيش ولا عائلة. انت اذا معك عائلة ما تزور المكان من السبت الى الخميس، ما فيش احد. من السبت للخميس كله عوائل، تقدر تاخذ راحتك. ولكن الجمعة ما انصحكش، تعال انت والشباب، لان المكان كله شباب، واللي يزور وادي الجنات ويزوره علشان يتسبح. فتعال يوم الجمعة انت واصحابك، وطول الاسبوع انت وعائلتك. وادي الجنات واحد من أجمل الأودية في اليمن، ويعتبر الوادي الأقرب إلى محافظة إب. يبعد عن محافظة إب حوالي 10 كيلو، 7 كيلو زبلت و3 كيلو فرعي. وادي الجنات هذا يصب من جبال بعدان، ومن ثم إلى وادي الجنات، ومن ثم إلى أين؟ هذا هو سؤال حلقة اليوم. جاوبوا على السؤال. السؤال مرة أخرى، شلال وادي الجنات إلى أين يصب؟ فجاوبوا على السؤال تحت في التعليقات. طبعا شوف يا اخوان، هذا اللي شكل السمك الصغار، هذا اللي يسبحين داخل الماء، هذا اسمه حلق.
العلق هذه إيشان صغار الضفادع، العلق صغار الضفادع لما يكبرون يتحولون إلى ضفادع هذه، فهذا هو الحجم الصغير. وبسم الله حاليا ندخل الشلال الجنات هذا الطويل. بسم الله. الماء ثلج، الماء ثلج. ومن الأشياء اللي يزرعوها هنا في وادي الجنات الشام والذرة أيضا. حيوان الحربة. أيوه. شوف كيف يتلون. نعم. طبعا الفصيلة هذه نادرة، والمفروض انهم يحافظوا عليه يعني باليمن. نعم. يعني انا على ما سمعت اني قضية القرض. هو مهدد بالانقراض. ايوه. نعم نعم. شوفوا كيف، شوفوا. البلدي اسمه قربي. شوف. ما شاء الله كيف يلعب. لا تقتلوش، هذا لا تقتلوش. ماشي انا اقتلوه مثلا العبوا. طبعا مرة ثانية أنا أحب وادي الجنات لسببين، السبب الأول أنه قريب جدا من المدينة، لأنه كثير ناس بالتعليقات يكتبوا يا مروان نبحث عن مناطق قريبة من المدينة. وادي الجنات مكان قريب جدا 7 كيلو فقط لداخل الوادي، والمكان جميل جدا مش خطير أبدا على الأطفال، فيه ماء فيه كل شيء، والسيارة تقدر توصل لأقرب نقطة. مثل ما احنا الآن وصلنا بالسيارة إلى هذا المكان وتمشي على طول دقيقة واحدة وتسبح. وهذا المكان مناسب جدا جدا للعوائل ما عدا يوم الجمعة زي ما ذكرت لكم سابقا. من الاشياء الغريبه اللي شفتها ان مشاهداتكم عاليه ولكن نسبه الاشتراك قليل. ليش ما تشتركوش بالقناه؟ انا مستغرب ليش. اشتركوا بالقناه، المشاهدات حلاوه ولكن الاشتراك قليل جدا. اشترك الان. وادي الجنات في محافظة إب يعد من أجمل الأماكن الطبيعية في اليمن، وهو مقصد عشاق الطبيعة الخضراء والمناخ العليل، وقد تغنى به الكثيرون من الكتاب والشعراء بسبب جماله الساحر وخضرته الدائمة، ما يجعله وجهة سهلة الوصول لمحبي الطبيعة. إنه مكان يجمع بين الخضرة والماء والهدوء ليبقى في الذاكرة. هنا في وادي الجنات تتوضأ الغيوم بماء الزهر، ويهمس النسيم بشعر لا يقال إلا في حضرة الجمال. تسكن الخضرة في الذاكرة وتكتب الطبيعة قصائدها على جبين الوادي. وادي الجنات حيث تنام الأرض على صدر السحاب وتصحو الأشجار على لحن المطر. هنا في مدينتنا الجميلة في إب لكل نسمة حكاية ولكل قطرة مطر قصيدة. أما وادي الجنات فهو ديوانها المفتوح. إلى هنا وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم، أشوفكم على خير وأنا مروان، سلام.